السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة الخير الزلف الأول خوتي خواتاتي، نحييكم ونسلم عليكم. الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن نداء للمعارضة، وأخص بالذكر التيار الإسلامي. حبيت نلقي على كل على الإخوة والأخوات فكرة تبدو لنا فكرة مليحة للخروج من اللا شرعية وللنهوض بالبلاد تاعنا اللي عندها كيفاش يقولوا خصوصيات تسمح لها انها تكون قوة في المنطقة هذه، منطقة البحر الابيض المتوسط. كنت تكلمت مع ان غران بوزون، ان غران مسيو دو لوبوزيسيون، طرحت عليه هذه الفكرة ودرنا دردشة كو جو تروف اسي بوزيتيف على هذا المشروع. واليوم حبيت ان نطرحه على الاخوة والاخوات هكذاك حتى تكون المشاركة تاعنا في الاسباس هذا مشاركة إيجابية، une participation positive. الور ما يخفالكمش باللي الجزائر اليوم راهي على شفا حفرة، et que toutes les institutions تاع البلاد قصدهم لا كوريبسيون، وما راه يجري اليوم في لاسوناتراك ما هو الا دليل على لا غرافيتي دو لا سيتوياسيون، لان لاسوناتراك سي لو بومون تاع البلاد، ولا راحت لاسوناتراك نقدر نقولوا السلام عليكم للبلاد. دونك المعارضه لابد يكون عندها نيلون ولا سورسو دورغي بور essayer de redresser la barre et pour essayer de sortir de cette situation d'une manière civilisée, sans pour autant aller vers la confrontation avec un régime اللي راهو هذا واش يحوس. اولا اوجه نداء للحركه الاسلاميه ولا للتيار الاسلامي في الجزائر، التيار الاسلامي المعتدل، واستبعد من النداء هذا صدر حتى ولو انه موجه اليهم، ولكن وجه النداء هذا ان بارتيكوليي للناس اللي ما عندهمش علاقة مع النظام هذا، اللي عارضوا النظام حقيقة، شي كيما لو ام اس بي والاحزاب الاخرى اللي تسرق مع السارق وتبكي مع مول الدار. قلنا النداء هذا il consiste à prendre une décision historique et lourde de conséquences pour la mouvance islamique. Une décision qui va créer un déséquilibre par rapport للنظام هذا، لأن ما يخفالكمش النظام اليوم أول يا جماعة أول حليف للنظام، وهذا بطريقة غير مباشرة، هم الإسلاميين. لأن توت لا بوليتيك تاع النظام هذا منذ حوالي 20 سنة هي تصب في نفس المصب، une politique basée sur التخويف من الغول الإسلامي. لهذا نقول للإسلاميين وجو سيت ان بارتيكولي العلي بالحاج، واللي يقدر يوصل له الكلام هذا نتمنى أنه يوصلوا الكلام هذا، اللي يقدر يوصله له. قلنا لابد أنهم ياخذوا قرار أنهم ينسحبوا من الساحة السياسية. لابد أن الحركات الإسلامية والتيار الإسلامي أنهم ينسحبوا ظرفيا من الساحة السياسية، ويخلوا العمل السياسي للشعب الجزائري أنه يتمحور ولا il va se regrouper dans un front populaire اللي ما عندوش لون سياسي، وانا سميته لو اف بي في بي، لو فرون بور لا فولونتي بوبولار. هذا لو فرون بور لا فولونتي بوبولار هذايا يجمع كل التيارات السياسية، كل المعارضين اللي حابين الخير للبلاد.
ويسعى الى تغيير الوضع بطريقه سلميه. ما كانش هذا تاع خرج للطريق وتروح لا كونفرونطاسيون. وهذا انا ضد لا كونفرونطاسيون مع النظام، لان النظام هذا واش يحوس. دونك اسيي كما قلت لكم dans un sursaut d'orgueil de rassembler tous les opposants et de créer un contrepoids par rapport للنظام هذا اللي يفضحوا امام الشعب، واللي يبين باللي هذه سياسه الاستحمار وسياسه التبلعيط ما يكونش عندها من بعد، ما يكونش عندها سند، لان لو برينسيبال كيفاش يقولوا اليي تاع النظام نزيحوه من الخريطه السياسيه. يبقى شكون؟ يبقى نظام ضد شكون؟ ضد ان فرون بوبولار. من بعد النظام اذا حب ينخرط في العمل سياسي للخروج من الازمه ويكون عنده نيه حسنه للخروج من الازمه، اللهم بارك. حنا ما نقصيو حتى واحد، ما نقصيو حتى جزائري، حتى الناس اللي غلطت في حق الجزائر واللي عندها نفوذ اليوم اذا حبت انها كيفاش يقولوا elle se rattrape pour éviter le pire، حنا نقولوا لهم مرحبا بكم. وهذا ما راهوش تبلعيط ولا كما يقولوا شوي با اون تران دو دراغي النظام الجزائري، لا. لا بريوريتي aujourd'hui c'est de sauver l'Algérie. اذا كان الثمن اللي ندفعوه باش نصوفيو الجيري اننا نغمضوا عينينا على الناس اللي ارتكبت جرائم في حق الشعب واللي اختلست اموال الدوله، فاننا نغمضوا عينينا ظرفيا. c'est-à-dire on n'acceptera plus، نديروا une date limite، on n'acceptera plus aucun dépassement اللي يجي من بعد. اللي دار من قبل اللهم بارك، غسمحوا لنا نسمحوا لكم، اما اللي دار من بعد هذيك لا دات يخلص، سواء دا اموال الشعب ولا ارتكب دي زاساسينا بوليتيك، يخلصها سور بلاص. لا ما كاش تسمح من بعد هذيك لا دات ليميت، ما كاش تسمح. على كل حال هذه هي فكره كما نقولوا غروسو مودو، عطيت فكره هكذايا. اذا عجبتكم الفكره وحبيتوا تطوروها ب افيك كيف يقولوا دي بوين اللي انا ما انتبهت لهمش، فمرحبا بور لو ديبا. اي نقول لكم ne faites pas attention aux chiens galeux qui sévissent sur cet espace، باسكو هذوك راهم خدامين. كلنا نعلم باللي هاد الناس راهم خدامين. كاين الناس ils ont été approchés ولاو خدامين معاهم ونعرفوهم كما تعرفونينا، كما تعرفوا كاع كيف. وكاين الناس اللي باينين من الاول باللي هذا السيد خدام، هذا السيد راهو هنايا باش يعسس الجزائريين واش يتكلموا. حنا نتكلموا الكلام اللي نقولوه بوضوح قدام ربي وعبادو، ما عندنا ما نخافوا. حنا رانا نحوسوا كما نقولوا الفايده لبلادنا. اللي يحشم واللي يخاف هو اللي ينبطح امام البلدان الاخرين، وهو اللي راهو يسرق في اموال الشعب. هذا هو اللي يحشم، وهذا هو اللي لازم يخاف. في الاخير نتمنى ان الايديا هذه عجبتكم، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.